اسمك الامان، بصح الخداع غالب عليك، فيابك باغي تنتقم، تبيراطي ليشان مزاك صغير، لسانك طويل تعرف غير تدي وتجيب، قد ما راح نزير فيك وقليل. قالوا لي ما تهدرش، نهار هذا انا اللي نهدر، خسارة عليك انا ماشي تهدر. قلت لهم باللي عندي 8 وجوه، ايه على بها ال commentaire اللي حطوه كان من عندي وردوا عليا. قلت لهم باللي السيد اللي حطوه كان عليا، اللي شافها استعرف بيا. قلت لهم راني حاب نولي team معاه، وكي دخلت قلت لهم لا لا هذا ماشي خدام وتشك صحيح وتكذب عليا. قلت لهم راني يخلص من اليوتيوب، مانيش نخلص، بصح ان شاء الله نولي نخلص ماذا بيا، ياك بخدمتي ماشي كيما انت بلا حسد حاب تقضي عليا. قلت لهم هذا اماراتي عنده les abonnés وباللي لاباس به، إيه ان شاء الله نوصل لمليون وما ننساش الاحباب اللي يوقفوا معايا في وقت الضيق. لهم هذا خداكم في لعبه سحريه، ايه انا نوصل فرحه للناس الواعية ونخليك تلغبب عليا. رجعت لنا اليوتيوب زوبيا، شفنا فيك الغنى والقيا، حبيت نحي الحرمة والحشمه. قلت لهم شوفوا راه راح لاسبانيا، نسيت لك رحت لاسبانيا الترك ودبي، ومازال نولي الامارات ونبعث لك les vidéos قعد تتبع فيا. يعني مليح كي نروح قلنا لكم هذا مع الاسبانية، زيد قول لهم هذا منافق جالس في فيديو راه يهضر عليا. صح انا جزت فيك نهار ميطوب، قلت ماشيني ونصوفيك 3 شهور حبست، فقت باللي تجيعها فيك. روح قول لهم باللي زاد ان طلع ب sponsor وانت تحير كي انا كلاشيك. قول لهم شكون اللي جاب ويتكا باينة عبدو زاد officiel. ايه على جالي اليوتيوبر راهي تخسر، سبتي لي راهي الناس بلي شان تحل، ولا تغلقوا قول لهم انا اللي فولت للشر. ايه انا نوري لك الهلاك وما نوريلكش المصلحات. قول لهم باللي انا اللي نقول محمد امين في الحصة وشي يهدر. قول لهم باللي الفوحه تاع الحراش راهي تقعر. قول لهم باللي افتخار تاع الحراش هذا اللي بليت الصابلات. قول لهم بان ما نديرش dislike، نزيد لهم انا ما نبيعطيش ليشان، استعرف في كلش وما نحكمولش بالسيليمات، ونعم ننجح. قول لهم ما يغلبونيش ذاك الانسان. قول لهم كانوا معنا العراقيين يتبادل الاشتراكات دير ليمات، الله يرحمني في ناس ملاح.